مستعدين تشوفوا حاجة ما حصلتش قبل كده؟ المنظر ده خلاص انا لقيت له الحل، كل ده هيبقى ذكرى من الماضي. مستعدين تعرفوا ازاي؟ يلا بينا. بصوا بقى يا عيوني، الشاشات المخفية دي حاجة كده السحر. بتكون شاشة تلفزيون عادية جدا، بس لما بنحب نتفرج بنظهرها، ولما بنخلص فرجة بنقفلها وبنغطيها وبنخفيها خالص. حاجة كده زي أفلام الخيال العلمي بس على أرض الواقع. بس هقولك شوية نصائح، لكن الأول لايك وشير وسيب للفيديو لأنك هتحتاجه جدا. في انواع كتير من الشاشات المخفية، زي اللي بتنزل من السقف، اللي بتطلع من دولاب او وحدة تخزين على الارض، واللي بتكون بقى مستخبية ورا لوحة فنية. كل نوع له استخداماته ومميزاته. اهم حاجة في الشاشات دي انها توفر مساحة. لو عندك اوضة صغيرة مش عايز التلفزيون ياخد مكان كبير، يبقى ده الحل الامثل. كمان بتدي شكل حلو وانيق للمكان، لان طبعا مفيش اسلاك باينة ولا حاجة، كله مستخبي. وسهلة الاستخدام، محدش بقى يخاف من استخدامها، هي سهلة جدا جدا، بنتحكم فيها بالريموت كنترول، مفيش بقى تعقيدات ولا اي حاجة. اول نصيحة المساحة، لازم نشوف المساحة اللي عندنا. لو الأوضة صغيرة يبقى مش هينفع نجيب شاشة كبيرة. تاني حاجة نشوف الميزانية، لان اسعار الشاشات دي مختلفة، في منها الغالي وفي منها الرخيص. تالت حاجة نختار النوع المناسب لينا، يعني نشوف بقى احنا عايزين الشاشة بتنزل من السقف ولا بتطلع من الدولاب وهكذا. كده نكون اتكلمنا عن الشاشات المخفية النهاردة، وعرفنا انواعها الكتير ومميزاتها. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو. اكتبوا لي في التعليقات لو عندكم اي اسئلة او استفسارات. باي.